سخنة. كيف يعني؟ بس هسه بدنا نعمله. ايه لا طبعا. يا رب بجاه نبينا محمد يفصلوا الانستغرام زي ما فصلوا الببجي والتيك توك على الخبايص اللي انتم بتخبصوها. بتعرف شو بدنا نسوي فيها؟ بدنا نقليه. تفضل. ما عند علمك. متى اخر مرة انغسل؟ لا هذا بالمسح ما بنغسل. طحنوه؟ نعم. يلا شوف. تعالي ديري ديري. شميت الريحة انحرق. شو اللي انحرق؟ خلص ما عادي هذا مش يما ايش هاد؟ ايش هاد؟ هيك لازم الحليب يكون. ليش؟ لون فلفل اسود هذا ما مش حليب. خلص. طيب نحط هسه قشطه. حسب ما فهمنا انه القشطه حسب الرغبة، انا لا ارغب. طيب بعد القشطه بنحط حليب مكثف. طبعا هاي ليه عليها قهوة؟ استنى اشوف هذا شو صلاحيتها، بس بعدين هيك شو صلاحيتها؟ بمزح ولك لا. شو صلاحيتها؟ ولا شو؟ هيو يي يي اشوف 2020. قول يا زلمة ممسوحة مسح. كل اشي غلط عم بيصير في القعدة هاي. هذا مش مكثف، هذا مو مكثف، هيو حليب مركز. شايف؟ انا بعرف الحليب المكثف ما بيكون مي زي هيك. stop stop اشوف stop. منيحة ممتازة. يلا نذوب الشوكولاتة يا باي. اعمل بايدي. يا زلمة. بدنا نخلص. هاي هيك ليش هيك شكلها هاي؟ هيك هيك لازم تكون نايمة. استغفر الله العظيم. طب ماكل بروستد. اللهم لا شماتة. طلعت الحطبة هي الحطب. والله انا زي الحطب. ولا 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 احو. برد والله برد. في مجال ندوق. حيا. حطبنا اول شيء زيتون وفي شوية لوط، لوط ايش اسمه؟ بلوط. بلوط، فلونه جاي غامق. من اعمار الكبيرة. ايوه الشجر المعمر.